إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود سبحان الله بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. سبحان الله سبحان الله بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. سبحان الله سبحان بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم لا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واقعی یہ تو شوبان ہے بھائی، واقعی شوبان ہے. سبحان سبحان لا إله
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कबूलियत की घड़ियां हैं भाई, इबादत की नीयत से दाद दो। सुभान अल्लाह। भाई थोड़ी ज़िंदगी च बरकत फरमाए। माशाअल्लाह, अल्लाह तेरी ज़िंदगी में बरकत फरमाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद, अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद। ला لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أخذ
ولسانا وشفتين ألم سبحان الله سبحان الله ما شاء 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 الله ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم فك رقبة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
माशाअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाह गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम بسم الله